بدأت النهاردة أجهز الفريزر بتاعي لشهر رمضان، كل سنة وانتوا طيبين. وأول حاجة بدأت بيها هي اللحمة، عشان لقيت حضرموت شيخ المندي عامل عروض جبارة. عامل 3 عروض لخزين رمضان، التلاتة أجمد من بعض. عامل خزين رمضان 5 كيلو لحمة من أي قطعية تختاروها ب 1999 بدل 2700. ومش بس كده، تخيلوا جبت فخدة ضاني 4 كيلو و2 كيلو لحمة كندوز وكيلو كفتة ب 3600 بدل 4600، يعني وفرت 1000 جنيه. ده غير الخزين رقم 3 بقى، العرض اللي عامله ان هو كيلو كفتة وكيلو مفروم وكيلو ممبار وجوز حمام وفرختين، كل ده يا جماعه تجيبوه ب 1300 جنيه بدل 1700. وغير العروض اللي جزاره شيخ المندي عاملاها، عايزه اقول لكم ان انتوا هتلاقوا كل انواع اللحوم اللي تخطر على بالكم بكل القطعيات، نظافه يا جماعه، تحسوا ان انتوا بجد نفسكم اتفتحت على الاكل من قبل ما تطبخوا. سمعتوا قبل كده ان من شكل اللحمه من جمالها بيقولوا لك دي تتاكل نيه؟ انا صورت لكم مخصوص الجزاره وانا بشتري عشان تشوفوا نظافه الجزاره وتنوع القطعيات اللي باسعار حلوه جدا، لان جزاره شيخ المندي عندهم مزارعهم الخاصه اللي هم اصلا بيهتموا فيها بقى باكل المواشي بتاعتهم ونظافتهم، اللي بتنعكس بقى عليها ايه؟ طعم وريحه اللحمه وشكلها ولونها. اخدت الاوردر بتاعي وبعدين طلعت على البيت، وعلى فكره هم طبعا عندهم توصيل في القاهره والجيزه. تخزين اللحوم بالنسبه لي في رمضان بيسهل عليا كتير قوي، بالذات بقى كمان الكفته اللي هي بتبقى على الشوي على طول، السجق اللي هو بيبقى على الشوي على طول، اللحمه المفرومه، الحمام اللي على السلق، الممبار، وطبعا يا جماعه عليهم برجر خطير لازم تجربوه من عندهم. وبكده يكون الفريزر جاهز معايا، انتظروني في وصفات جامده جدا في رمضان.